مرحبا، أهلا وسهلا فيكن بحلقة جديدة من مطبخ سدرة. اليوم رح ناخد الهوت دوغ العادي لليفل تاني. رح نساوي الهوت دوغ بصلصة التشيلي وبالطريقة الكلاسيكية. وبعد اليوم بأكد لكم إنه ما رح تقدروا تاكلوا الهوت دوغ غير بهالطريقة قد مو طيبة. رح تلاقوا كل المكونات والتوابل يلي رح نستخدمهم بالديسكريبشن بوكس تحت. فيلا على المطبخ وخلينا نبلش. رح نبدأ بتحضير المكونات. رح نحتاج شرائح الديك الرومي، ورح نقطعهم لقطع صغار مشان لما ينطبخوا يتقرمشوا. ورح نحتاج حبة بصل أبيض، ورح نفرم البصلة تبعتنا لقطع صغيرة مشان يدوبوا بالصلصة يلي رح نساويها. وعندي حبة بصل أخضر ورح نقصها لشرايح للزينة بالأخير. مثل ما انكم شايفين عم قصها على زاوية مشان تحلي منظر الصحن وقت التقديم. آخر شي الهوت دوغ. اليوم عم استخدم هوت دوغ دجاج. أول شي بحب ساويه وعلى طول بساويه هو إنه ببدأ بغسل الهوت دوغ. فمنغسل الهوت دوغ منيح ومنشفهم بسكينة وعلى الخفيف. رح نعلم الهوت دوغ لأنه بس نطبخهم رح يفتحوا شوي من وين ما علمناهم ويتكرملوا ويضيفوا عن نكهة. على نار متوسطة رح نحط شوية زيت زيتون، وللزيت رح نضيف شرايح الديك الرومي المقطعين. رح نطبخهم لعن ما ياخدوا لون ويتقرمشوا. منشيلهم ومنحطهم بصحن على جنب. بنفس المقلة بنرجع منضيف شوية زيت زيتون، ورح نحط ربع كيلو لحم عجل مفروم. نطبخ اللحمة لعن ما يتبخر كل المي اللي نزل منها. بعد ما تبخر المي رح نضيف البصل. وإذا حسيتوا إنه كتير نشفت اللحمة فيكن تضيفوا شوية زيت زيتون. بعد ما اللحمة أخدت لون حلو رح نتبل بالملح والفلفل الأسود. ورح نضيف ملعقة صغيرة كزبرة بودرة، ملعقة صغيرة كمون بودرة، ملعقة صغيرة فلفل أحمر، 3 ملعقة صغيرة فلفل حار أو بودرة الكاين، ملعقة صغيرة توم بودرة، والمكون السري ملعقة صغيرة سكر أبيض. ومنحرك. هلأ رح نضيف ملعقة صغيرة من دبس البندورة، ورح نطبخها على النار لنتخلص من طعمة الدبس الحامضة. ربع كاسة مي بتساعدنا لنعمل دي غليز أو إنه نرفع كل شي النكهات لازقين بأسفل المقلة. هلأ بدنا نضيف كاسة ونص من صلصة البندورة اللي بتلاقون جاهزين ومعلبين بالسوق، ورح نضيف عليها ربع كاسة مي. إذا بتحبوا فيكن تتركوا هالخطوة، بس لأنه أنا كتير بحب الفاصوليا الحمراء رح ضيف نص كاسة فاصوليا. نترك الصلصة على نار هادية لعن ما تسمك وتصير هيك. وأهم شي إنه ندوق ونتأكد إنه صلصتنا مو ناقصها شي. على جنب بنكون عم نطبخ الهوت دوغ بشوية زيت، يعني شي ملعقة صغيرة بس مشان ما يلزقوا أو يحترقوا. وهلأ صار وقت إنه نحط كل شي سوا. اليوم رح استخدم هذا الخبز الصمون يلي ساويته بالبيت. إذا بدكن تعرفوا شلون وما شفتوا آخر حلقة للوصفة الكاملة رح تلاقوا الرابط بالديسكريبشن تحت. بنصحكن تشوفوها وصدقوني ما رح تندموا. رح نقص الصمون من فوق مو من الجنب. رح نحط الهوت دوغ تبعنا وصلصة التشيلي، شرايح الديك الرومي اللي قليناهن، وشوية جبنة شيدر. دخلتها على الفرن شوي بس لتدوب الجبنة، وللمسة الأخيرة بصل أخضر. بتمنى تكون عجبتكن الوصفة، ولا تنسوا تشاركوني آراءكن بالتعليقات، وتضغطوا على زر اللايك والسبسكرايب، وتفعلوا الجرس مشان يوصلكن إشعار أول ما تنزل حلقة جديدة. انتبهوا على حالكن وألف صحة وهنا، وبشوفكن إن شاء الله بالحلقة الجاية.